احنا بعيد عن الدوشه كده. ايه ده؟ واحنا هنا ليه؟ حسني انا مأمنه لك يا ابني، انت اخويا، انت جايبني هنا ليه؟ خد هنا، انت رايح فين؟ مش هنا احسن برضو؟ انا قلت الفيلا هيبقى دمها تقيل قوي. على فكرة الباب مفتوح، لو عايزة تخرجي اخرجي، أنا مش ماسك فيكي. بس قبل ما تخرجي أنا عايزة أعرفك حاجة مهمة. مش عايزة تعرفي حسني هياخد كام عشان يجيبك هنا؟ مش أنا قلتلك قبل كده لما بعوز حاجة باخدها وبأي طريقة ومفيش حاجة بتقف قصادي؟ جدع حسني ده طلع راجل قوي، بس لحد الفلوس بقى هو بخ. كل حاجه بتروح، كل حاجه بتتغير. انا مش عايزك، انا بس حبيت اعرفك حاجه ما تنسيهاش طول عمرك.